أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سأبدأ من ذكر علي بن أبي طالب اليوم في سياق سيرة الخلفاء الراشدين. وهو علي بن أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف، وكان عبد مناف يكنى بأبي طالب. أمه فاطمة بنت أسد بن هاشم. ولد علي قبل 10 سنوات من البعثة النبوية، وورد عن ملامح علي رضي الله عنه أنه كان معتدل القامة أدعج العينين ضخم البطن عريض المنكبين. لقد سمته والدته أسدا تيمنا بأبيها، ولم يكن والده أبو طالب حاضرا عند الولادة، فلما رجع أبو طالب سماه عليا بدلا من أسد. كان لعلي 3 إخوة وأختان، وهم طالب وعقيل وجعفر وأم هاني وأم جمانة، ولقد أسلموا كلهم إلا طالبا وجمانة. كان علي يكنى بأبي الحسن وأبي السبطين وأبي تراب. وورد في صحيح البخاري عن سهل بن سعد قال: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت فاطمة فلم يجد عليا في البيت، فقال: أين ابن عمك؟ قالت: كان بيني وبينه شيء فغاضبني فخرج فلم يقل عندي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لإنسان: انظر أين هو؟ فجاء فقال: يا رسول الله، هو في المسجد راقد. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مضطجع قد سقط رداؤه عن شقه وأصابه تراب، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسحه عنه ويقول: قم أبا تراب، قم أبا تراب. ومنذ ذلك اليوم يكنى بأبي تراب. بيان كيفية مجيء علي في كفالة النبي صلى الله عليه وسلم.
عن مجاهد بن جبر ابن أبي الحجاج قال: كان من نعمة الله على علي بن أبي طالب ومما صنع الله له وأراده به من الخير أن قريشا أصابتهم أزمة شديدة، وكان أبو طالب ذا عيال كثير، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للعباس عمه، وكان من أيسر بني هاشم: يا عباس، إن أخاك أبا طالب كثير العيال، وقد أصاب الناس ما ترى من هذه الأزمة، وقد أصابهم القحط، فانطلق بنا إليه فلنخفف عنه من عياله، آخذ من بنيه رجلا. وقال للعباس: وتأخذ أنت رجلا، فنكلهما عنه. فقال العباس: نعم. فانطلقا حتى أتيا أبا طالب فقالا له: إنا نريد أن نخفف عنك من عيالك حتى ينكشف عن الناس ما هم فيه. فقال لهما أبو طالب: إذا تركتما لي عقيلا فاصنعا ما شئتما. فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فضمه إليه، وأخذ العباس جعفرا فضمه إليه، فلم يزل علي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بعثه الله تبارك وتعالى نبيا، فاتبعه علي رضي الله عنه وآمن به وصدقه. ولم يزل جعفر عند العباس حتى أسلم واستغنى عنه. كانت هذه الرواية من تاريخ الطبري، وقد ذكر ميرزا بشير أحمد هذه الواقعة كما يلي: كان أبو طالب رجلا شريفا محترما، إلا أنه كان يعاني الفقر وضيق المعيشة، ولا سيما في تلك الأيام التي كان أهل مكة يمرون فيها من حالة القحط. فكانت تلك الأيام صعبة جدا، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم ما يواجه عمه أبو طالب من صعوبات، قال لعمه العباس: إن أخاك يعاني ضيق المعيشة، فما أروع أن تأخذ إلى بيتك أحد أبنائه وآخذ أنا أحدا منهم. فوافق العباس على هذا الاقتراح، فذهبا إلى أبي طالب وقدما له طلبهما. كان عقيل أحب أولاد أبي طالب إلى قلبه، وكان أبو طالب يحبه حبا جما، فقال: إذا تركتما لي عقيلا فاصنعا ما شئتما. فأخذ العباس جعفر إلى بيته، وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم عليا. كان علي رضي الله عنه عندئذ في 6 من العمر تقريبا، ثم بقي علي عند النبي صلى الله عليه وسلم حتى النهاية. أما عن إسلام علي رضي الله عنه فهناك رواية عن ابن إسحاق قال: ثم إن علي بن أبي طالب جاء بعد ذلك اليوم، يعني بعد إسلام خديجة وصلاتها معه، قال: فوجدهما يصليان، فقال علي: يا محمد، ما هذا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دين الله الذي اصطفى لنفسه وبعث به رسله، فأدعوك إلى الله وإلى عبادته، وتكفر باللات والعزى. فقال له علي: هذا أمر لم أسمع به قبل اليوم، فلست بقاض أمرا حتى أحدث أبا طالب. فكره رسول الله أن يفشي عليه سره قبل أن يستعلن أمره، فقال له: يا علي، إن لم تسلم فاكتم. فمكث علي تلك الليلة، ثم إن الله أوقع في قلب علي الإسلام، فأصبح غاديا إلى رسول الله حتى جاءه، فقال:
ماذا عرضت علي يا محمد؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: تشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وتكفر باللات والعزى، وتبرأ من الأنداد. ففعل علي وأسلم، ومكث علي يأتيه سرا خوفا من أبي طالب، وكتم علي إسلامه، مع أنه كان يسكن في نفس المكان. هذا ما ورد في الروايات. على أي حال، كانت هذه الرواية من أسد الغابة. كان علي أول من أسلم بعد خديجة، وكان يبلغ 13 من عمره، وفي بعض الروايات كان يبلغ 15، وفي بعضها 18. وقد أثار أصحاب كتب السيرة بحثا عمن أسلم أولا من الرجال، هل هو أبو بكر أم علي أم زيد؟ فبعضهم قد خرج بحل أن عليا أول من أسلم من الأطفال، وأبا بكر أول من أسلم من الرجال، وزيدا أول من أسلم من العبيد. أما ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه فقد قدم وجهة نظره فقال: لقد اختلف المؤرخون في أول من أسلم من الرجال بعد إسلام خديجة، فبعضهم يقولون هو أبو بكر عبد الله بن أبي قحافة، وبعضهم يذكرون عليا الذي كان يبلغ حينها 10 من عمره، وبعضهم يقولون هو عتيق النبي صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة. ولكن نرى أن هذا الاختلاف عبث، لأن عليا وزيد بن حارثة كانا كلاهما من أفراد أسرة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانا يعيشان عنده كأولاده صلى الله عليه وسلم، وقد آمنا به منذ لحظة إعلانه بعثته، ولم تكن من حاجة لإقرارهما القولي، فلا داعي لذكر اسمهما في هذا السياق، لأن إعلان النبي صلى الله عليه وسلم وإيمانهما كانا في وقت واحد، ولا يحتاج إلى إقرار قولي منهما. أما من الآخرين فإن أبا بكر منهم مقدم في الإسلام وسباق بالإيمان بالاتفاق. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد أعطي لموسى معين من الله تعالى بعد سؤاله، ولكن انظروا إلى عظمة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أنه تلقى معينا ومساعدا دون أن يسأل. وهنا يشير المصلح الموعود رضي الله عنه إلى السيدة خديجة، ويخبر عنها بأنها كانت معينة ومساعدة للنبي صلى الله عليه وسلم، فيقول: انظروا إلى عظمة النبي صلى الله عليه وسلم، بحيث تلقى معينا ومساعدا من الله تعالى دون سؤال، أي أن أول من آمن به كانت زوجته خديجة التي كان يحبها حبا جما. كل إنسان حر في اختيار دينه ومعتقده، ولا يسع أحد إكراه غيره على ذلك، فكان بالإمكان ألا تقف السيدة خديجة إلى جانبه صلى الله عليه وسلم لما ذكر لها صلى الله عليه وسلم وحي الله الأول، إذ كان بالإمكان أن تقول بأنني سأتخذ هذه الخطوة بعد التدبر والتفكر، ولكن لم يحدث ذلك، إذ أيدت السيدة خديجة دعوى النبي صلى الله عليه وسلم دون أدنى تأمل ودون أي تأخير، وبذلك تلاشى خوف النبي صلى الله عليه وسلم تجاه إمكانية عدم إيمان خديجة به، وهكذا صارت خديجة أول من آمن به صلى الله عليه وسلم. عندها كان الله تعالى يقول على العرش: أليس الله بكاف عبده؟ يا محمد صلى الله عليه وسلم، كنت تحب خديجة وتتودد إليها، وكنت تخشى أن تتركك خديجة، وكان يساور قلبك هم: هل تؤمن بك خديجة أم لا؟ أفلم نسد حاجتك؟ ثم يقول حضرته:
لاحقا حين جرى الحديث في بيته عن وحي الله تقدم زيد بن حارثة الذي كان غلاما ويسكن في بيته صلى الله عليه وسلم فقال: أؤمن بك يا رسول الله. بعد ذلك حين سمع علي رضي الله عنه الذي كان ولدا صغيرا عمره 11 عاما حديث النبي صلى الله عليه وسلم مع السيدة خديجة واقفا عند الباب أن رسالة الله قد جاءت، نهض ذلك الطفل الذكي والبارع الذي كان تحلى بالبر والصلاح، والذي كانت تجيش في قلبه عواطف البر دون أن تتطور، والذي كانت لديه مشاعر سامية جدا لكنها كانت دفينة في صدره، والذي كان الله قد أودعه القدرة على الاستجابة وإن لم تسنح له فرصة لذلك إلى الآن. حين لاحظ أنه قد آن أوان نمو عواطفه، وأنه قد آن الأوان لتطور مشاعره، وأن الله يدعوه إليه، وتقدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم على استحياء وقال بقلب ملؤه الألم: يا رسول الله، أنا أيضا أؤمن بما آمنت به عمتي وزيد. لقد ورد في تاريخ الطبري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا حضرت الصلاة خرج إلى شعاب مكة مستخفيا من عمه أبي طالب وجميع أعمامه وسائر قومه، وخرج معه علي بن أبي طالب فيصليان الصلوات فيها، فإذا أمسيا رجعا فمكثا كذلك ما شاء الله أن يمكثا، ثم إن أبا طالب عثر عليهما يوما وهم يصليان، فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن أخي، ما هذا الدين الذي أراك تدين به؟ قال: أي عمي، هذا دين الله ودين ملائكته ودين رسله ودين أبينا إبراهيم، أو كما قال. بعثني الله به رسولا إلى العباد، وأنت يا عمي أحق من بذلت له النصيحة ودعوته إلى الهدى، وأحق من أجابني إليه وأعانني عليه، أو كما قال. فقال أبو طالب: يا ابن أخي، إني لا أستطيع أن أفارق ديني ودين آبائي وما كانوا عليه، ولكن والله لا يخلص إليك بشيء تكرهه ما حييت. لقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه هذا الحدث كالتالي، فقد قال: ذات يوم كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في إحدى شعاب مكة، إذ مر به أبو طالب الذي لم يكن يعرف عن الإسلام شيئا بعد، لذا توقف عنده وظل ينظر إلى حضرته بمنتهى الدهشة. ولما أنهى صلى الله عليه وسلم الصلاة سأله أبو طالب: يا ابن أخي، ما هذا الدين الذي اتخذته؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمي، إنه دين الله ودين إبراهيم. ثم دعاه النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام بإيجاز، لكنه صرفه عنه قائلا: إني لا أستطيع أن أترك دين آبائي، إلا أنه في الوقت نفسه توجه إلى ابنه سيدنا علي وقال له: أما أنت يا بني فيمكنك أن تؤازر محمدا، لأنني متأكد أنه لن يدعوك إلى غير الصلاح والبر. وفي موضع نجد ذكر إنذار النبي صلى الله عليه وسلم أقاربه بأمر من الله تعالى كالتالي: عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: لما نزلت: وأنذر عشيرتك الأقربين، على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا علي، اصنع لنا رجل شاة على صاع من طعام، وفي رواية مد، والصاع يساوي 4 أمداد أي 2.5 كيلوغرام تقريبا.
وقد ورد أيضا أن صاع أهل الكوفة والعراق كان يساوي 8 أمداد، أي 4 كيلوغرام تقريبا. باختصار، مهما كان فإن قدره كان قليلا بالنسبة لمأدبة لأفراد القبيلة. وأعد لنا عس لبن، ثم اجمع بني عبد المطلب. قال علي: ففعلت، فاجتمعوا له وهم يومئذ 40 رجلا، يزيدون رجلا أو ينقصون، منهم أعمامه أبو طالب وحمزة والعباس وأبو لهب. فقدمت إليهم تلك الجفنة، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم منها حذية فشقها بأسنانه، ثم رمى بها في نواحيها ليبارك الطعام، وقال: كلوا بسم الله. فأكل القوم حتى نهلوا عنه. والله إن كان الرجل الواحد ليأكل مثل ما قدمت لجميعهم. ثم قال: اسق القوم. فجئتهم بذلك العس، فشربوا حتى رووا جميعا. والله إن كان الرجل الواحد منهم ليشرب مثله. فلما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يكلمهم، بدره أبو لهب إلى الكلام فقال: انظروا كيف سحركم صاحبكم. فتفرقوا ولم يكلمهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما كان الغد قال: يا علي، أعد لنا مثل الذي صنعت بالأمس من الطعام والشراب. ففعلت، ثم جمعتهم إليه، فصنع رسول الله صلى الله عليه وسلم كما صنع بالأمس، أي بارك الطعام، فأكلوا وشربوا حتى نهلوا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني عبد المطلب، والله ما أعلم شابا من العرب جاء قومه بأفضل مما جئتكم به، وإني قد جئتكم بأمر الدنيا والآخرة. ثم قال: من يؤازرني على ما أنا عليه؟ قال علي: فقلت: أنا يا رسول الله، وإني أحدثهم سنا. وسكت القوم. لقد كتب سيدنا ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين حول هذا الموضوع، فقال: لقد طلب النبي صلى الله عليه وسلم من سيدنا علي أن يعد مأدبة ويدعو إليها بني عبد المطلب، لكي يدعوهم صلى الله عليه وسلم فيها إلى رسالة الحق. فدبر علي رضي الله عنه المأدبة، فدعا إليها النبي صلى الله عليه وسلم جميع أقاربه الذين كان عددهم يوم ذاك 40 نفرا تقريبا. فلما أكلوا أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يكلمهم، لكن الشقي أبا لهب تكلم كلاما انصرف بعده الناس كلهم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي رضي الله عنه: لقد ضاعت هذه الفرصة، وعليك أن تدبر الطعام مرة أخرى. فاجتمع أفراد قبيلته مرة أخرى، فخاطبهم صلى الله عليه وسلم قائلا: يا بني عبد المطلب، قد جئتكم بأمر لم يأتي أحد قبيلته بأفضل منه. إنني أدعوكم إلى الله، وإذا استجبتم لي فسوف ترثون خير نعم الدين والدنيا، فأخبروني من ينصرني على ذلك. فصمتوا كلهم، وساد السكوت التام، إذ فجأة قام ولد نحيف تسيل عيناه وعمره 13 سنة، وقال: صحيح أنني أضعفهم وأصغرهم سنا، لكنني أنصرك. وكان هذا الصوت لسيدنا علي رضي الله عنه. حين سمع النبي صلى الله عليه وسلم هذه الكلمات من لسان علي رضي الله عنه، نظر إلى أقربيه وقال: فاسمعوا كلام هذا الولد واقبلوه إن كنتم تعلمون. وحين شهد الحضور هذا المشهد ضحكوا ملء أفواههم بدلا من أن يعتبروا. وقال أبو لهب لأخيه الأكبر أبي طالب:
الآن يأمرك محمد بأن تتبع ابنك. ثم انصرفوا ضاحكين على ضعف الإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم. لقد ذكر سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا الحدث فقال: إن قصة علي رضي الله عنه الذي نهض لتأييد الدين حين كان غلاما عمره 11 عاما يجب أن يستمع الأولاد بإصغاء. فحين نزل الوحي على رسول الله صلى الله عليه وسلم أقام مأدبة دعا إليها كبار القوم وقدم لهم الطعام، ثم قام صلى الله عليه وسلم فقال: أود أن أقول شيئا عن دعواي، ففر الجميع. ولما لاحظ ذلك سيدنا علي رضي الله عنه تقدم إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: يا أخي، ما هذا الذي فعلت؟ أنت تعرف أن هؤلاء ماديون كثيرا، فكان يجب أن تكلمهم أولا وتقدم لهم الطعام لاحقا. هؤلاء الأشقياء أكلوا الطعام وانصرفوا، لكنهم إنما يبتغون الطعام فقط. فلو كنت ألقيت الكلمة قبل الطعام لسمعوا كلامك ولو طال لساعتين. ففعل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك ودعاهم إلى مأدبة مرة أخرى وتحدث إليهم أولا، ثم قدم لهم الطعام، ثم قام وقال: يا أيها الناس، لقد بينت لكم رسالة الله تعالى، فهل منكم من يعينني في ذلك ويساعدني؟ فظل جميع رؤساء مكة الكبار جالسين، وقام علي وحده وقال: يا ابن عمي، أنا أعينك. فحسبه النبي صلى الله عليه وسلم طفلا وخاطبه مجددا وقال: هل منكم من يعينني في ذلك؟ فظل جميع الكبار جالسين، وقام ذلك الطفل البالغ 11 عاما من عمره وقال: يا ابن عمي، أنا أعينك. فعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن الرجل عند الله هو هذا الطفل البالغ 11 عاما، وأما الآخرون فكلهم أطفالا لا يملكون قوة ولا شجاعة، وهذا الطفل هو اللبيب، فجعله النبي صلى الله عليه وسلم رفيقه. وظل علي رضي الله عنه نفسه مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى الأخير، ثم أصبح خليفته من بعده وخدم الدين. وإضافة إلى ذلك جعل الله تعالى ذريته من الصالحين، وولد في نسلهم 12 إماما. قال المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع آخر عن علي رضي الله عنه: أما علي رضي الله عنه فآمن وهو لا يزال صبيا، وقد آمن مدركا أنه سيتعرض لشتى المحن نتيجة إسلامه، وأنه ربما يضطر للتضحية بنفسه في سبيل الله تعالى. ورد في الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم في بداية رسالته أقام مأدبة دعا إليها بني عبد المطلب لكي يبلغهم رسالة الله، فحضرها كثير من أقاربه. فلما فرغ الجميع من الطعام أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبلغهم رسالة الله، ولكن أبا لهب شتتهم جميعا، فرجع الناس إلى بيوتهم دون أن يسمعوا من كلامه صلى الله عليه وسلم شيئا. فأخذته الحيرة وقال: ما بال القوم لا يسمعون لقولي وقد أكلوا عندي؟ ولكنه صلى الله عليه وسلم لم ييأس، وأمر عليا رضي الله عنه بإقامة مأدبة أخرى، فدعي إليها الجميع ثانية. فلما أكلوا وشبعوا قام النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أيها الناس، لقد من الله عليكم إذ بعث فيكم نبيا، إني أدعوكم إلى الله، فلو آمنتم بي لورثتم نعم الدين والدنيا. هل فيكم من يؤازرني في هذا الأمر؟ فساد السكوت على الجميع، ولكن قام صبي من بينهم فجأة وقال: أنا يا رسول الله، مع أنني أضعف القوم وأصغرهم سنا. وكان هذا الصبي هو علي رضي الله عنه الذي أعلن تأييد الإسلام في ذلك الوقت.
والتضحية التي قدمها علي في مناسبة هجرة النبي صلى الله عليه وسلم ورد ذكرها كالتالي: حين خطط أهل مكة بالتشاور فيما بينهم لمحاصرة بيت النبي صلى الله عليه وسلم وحبسه وقتله، فأخبره الله تعالى بخطة الأعداء وحيا منه، وأذن له بالهجرة فاستعد للهجرة، وأمر عليا أن يبيت في مضجعه تلك الليلة، فبات فيه علي وتغشى بردا أحمر حضرميا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينام فيه. وأصبح الرهط الذين كانوا يرصدون رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخلوا الدار، وقام علي رضي الله عنه عن فراشه، فلما دنوا منه عرفوه، فقالوا له: أين صاحبك؟ قال: لا أدري، أو رقيبا كنت عليه؟ أمرتموه بالخروج فخرج، فانتهروه وضربوه وأخرجوه إلى المسجد، فحبسوه ساعة ثم تركوه. ثم ورد في أحد كتب السيرة: وأقام علي بن أبي طالب عليه السلام بمكة 3 ليال وأيامها، حتى أدى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الودائع التي كانت عنده للناس، حتى إذا فرغ منها لحق برسول الله صلى الله عليه وسلم، فنزل معه على كلثوم بن هدم. وفي سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم ذكر هذا الحادث الذي حدث عند الهجرة كالتالي: كان وقت الليل المظلم، وكان الظالمون الذين كانوا من مختلف قبائل قريش قد اجتمعوا حول منزل النبي صلى الله عليه وسلم وحاصروه عازمين قتله صلى الله عليه وسلم، وكانوا يترقبون أن يصبح ويخرج من منزله فيباغتوه بالهجوم المفاجئ ويقتلوه. كان مع النبي صلى الله عليه وسلم بعض الودائع لبعض الكفار، لأنهم بالرغم من معارضته الشديدة كانوا يودعون عنده لصدقه وأمانته، فسلمها إلى حضرة علي رضي الله عنه، وقال له ألا يغادر مكة قبل أن يعيدها إلى أصحابها، ثم طلب منه الاستلقاء في فراشه، وأكد له أن الله تعالى بفضله سيحفظه من كل أذى، فاستلقى علي في فراشه صلى الله عليه وسلم، وألقى النبي صلى الله عليه وسلم بردته الحمراء عليه السلام. وبعد ذلك خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المنزل متوكلا على الله، وكان المحاصرون موجودين أمام بيت منزله، ولكنهم ما كانوا يتوقعون خروجه من منزله في هذا الوقت المبكر من الليل، لذا كانوا غافلين لدرجة أن خرج النبي صلى الله عليه وسلم من بينهم ولم يلاحظه أحد قط، ثم مر بصمت عبر زقاق مكة ولكن بسرعة، وما لبث أن خرج من المساكن واتجه نحو جبل ثور. وكان قد اتفق مع أبي بكر رضي الله عنه سلفا، فالتقى به في الطريق. وغار ثور الذي يعد شعارا مقدسا بسبب هذه الواقعة نفسها يبعد عن المساكن 3 أميال جنوب مكة، وهو على مرتفع جيد لجبل صلد غير مخضر، وطريق الصعود إليه أيضا صعب، وهو ليس نحو المدينة بل في اتجاه معاكس تماما. حين وصلا هناك دخل أبو بكر الغار أولا وقام بتنظيفه، ثم دخله النبي صلى الله عليه وسلم. وفي طرف آخر كان المحاصرون ينظرون داخل المنزل بين الفنية والأخرى أثناء الليل ليتأكدوا من وجوده، فيشعرون بالارتياح لأن عليا كان مستلقيا في الفراش، ولكنهم اكتشفوا في الصباح التالي أن صيدهم قد أفلت من يدهم،
فسعوا هنا وهناك وفتشوا عنه في شوارع مكة وفي منازل الصحابة، ولكنهم لم يجدوا له أي أثر، وقد أمسكوا بعلي مغاضبين وضربوه. لقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه تضحية علي رضي الله عنه هذه وقال: لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم قبل خروجه من البيت عليا أن يستلقي في فراشه. لقد ورد في بعض الروايات خطأ أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره بالنوم في سريره، مع أن الأسرة لم يكن لها رواج في تلك الأيام، بل ليس لها رواج عام في مكة حتى اليوم. فعندما مر النبي صلى الله عليه وسلم من بينهم ليلا رآه بعض المحاصرين، ولكنهم ظنوه شخصا آخر جاء للقائه صلى الله عليه وسلم ورجع الآن. إنهم لم يعرفوا النبي صلى الله عليه وسلم لأنه خرج من بينهم غير خائف ولا وجل، فما كانوا يتصورون أنه يجرؤ على الخروج من بينهم. ثم إنهم أطلوا من النافذة ليطمئنوا أنه صلى الله عليه وسلم لا يزال في البيت، فوجدوا فيه شخصا نائما فظنوا أنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فظلوا محاصرين بيته، ثم اقتحموا البيت لاحقا، ولعلهم انتابتهم شبهة أن جسد الشخص المستلقي على الفراش ليس جسد محمد، فأزالوا الغطاء عن وجهه، أو لعل وجهه كان مكشوفا، فوجدوا أنه علي، فعلموا أنه صلى الله عليه وسلم قد خرج بسلام من بينهم، فرجعوا خائبين خاسرين بمعجزة من الله تعالى. ولا شك أن الذين اقترحوا سجنه صلى الله عليه وسلم قالوا للقوم: ألم نقل لكم لا تقتلوه، بل ألقوه في السجن بناء على قرار يصدره مجلس شيوخنا، ولكنكم لم ترضوا برأينا، ورأيتم الآن ما حصل. يبدو أن أحدا من أقارب محمد لم يرضى بخطة قتله فأبلغه بما تنمون، فانفلت من أيديكم. كذلك يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في مكان آخر: لقد وفق الله عليا عليه السلام لتقديم تضحية عظيمة أخرى، وهي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أراد الخروج من بيته ليلة الهجرة أمر علي رضي الله عنه أن ينام على سريره مكانه، حتى إذا نظر الكافرون داخل البيت ظنوه صلى الله عليه وسلم نائما ولم يخرجوا لمطاردته. فلم يقل علي للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن فتيان قريش محاصرون للبيت شاهرين السيوف، ولو أنهم علموا في الصباح أنك قد خرجت من البيت لهجموا علي وقتلوني، بل إنه نام على سرير النبي صلى الله عليه وسلم دونما خوف، فوضع النبي عليه رداءه، ولما رأت قريش في الصباح أن عليا هو الذي خرج من سريره عضوا الأنامل من الغيظ وأخذوه وضربوه، ولكن ما كان هذا لينفعهم شيئا، إذ تحققت النبوءات السماوية وخرج النبي صلى الله عليه وسلم من مكة سالما. لم يكن علي رضي الله عنه يعلم عندها ما كتب الله له من الجوائز والنعم، ولكن الله تعالى كان يعلم أنه ليس علي وحده الذي ينال العز والإكرام بسبب هذه التضحية، بل إن أولاده أيضا سينالون الإعزاز والتكريم. فأول ما من الله به على علي رضي الله عنه أنه شرفه بأن يكون نسيبا للرسول صلى الله عليه وسلم. وثانيا، قد ألقى الله تعالى في قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم حبا شديدا اتجاه علي، حتى إنه أثنى عليه في مناسبات عديدة. أقول هذا كان حادثا واحدا ذكرته من مصادر مختلفة، لأنه مذكور فيها من زوايا مختلفة، وإن كان الحادث هو، وأذكر الأحداث من هذا القبيل من مصادر مختلفة، لأن شروحها وتفصيلها الواردة فيها تبين لنا زواياها المختلفة. وكذلك إن ذكر وقائع شخص أو صحابي واحد من مصادر مختلفة وبأسلوب مختلف تكشف لنا جوانب من حياته وسيرته. تبينت لنا جوانب مختلفة من سيرة سيدنا علي رضي الله عنه بذكر وقائعه من مصادر مختلفة. يبدو أحيانا كأنني أكرر بيان الحادث نفسه، ولكنه يكون مذكورا فيه كل مصدر بأسلوب مختلف.
كما تبينت لنا اليوم زوايا مختلفة لسيرة سيدنا علي رضي الله عنه، وسأذكر بقية وقائع سيرته رضي الله عنه في الخطبة القادمة بإذن الله. والآن سأذكر بعض المرحومين وسأصلي عليهم صلاة الغائب. أول هؤلاء المرحومين هو الشهيد الدكتور طاهر محمود بن طارق محمود من قرية مربلوشان في محافظة ننكانا صاحب بباكستان، الذي أطلق عليه المعارضون الرصاص بتاريخ 20 من نوفمبر 2020 حين كان راجعا بعد أداء صلاة الجمعة وأردوه شهيدا. إنا لله وإنا إليه راجعون. بيان ذلك أن الشهيد المرحوم ذهب مع عائلته لأداء صلاة الجمعة في بيت عمه السيد محمد حفيظ، وبعد أداء الصلاة كان عائدا إلى بيته قرب الساعة 2:30 ظهرا، إذ واجهه شاب يبلغ من العمر 16 عاما حاملا مسدسا، وأطلق على الدكتور طاهر محمود فاستشهد في الحال. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان الشهيد بالغا من العمر 30 عاما، وفي هذا الهجوم تلقى والده السيد طارق محمود سكرتير المال والرئيس الأسبق للجماعة المحلية البالغ من العمر 55 عاما الرصاص في رأسه، وأصيب بجروح بالغة وهو يعالج حاليا في المستشفى. كذلك جرح الأخ الأكبر لوالد الشهيد اسمه السيد سعيد أحمد مقصود، الذي يبلغ من العمر 60 عاما ويخدم رئيس الجماعة المحلية حاليا، وعولج في المستشفى لفترة وجيزة. أما والد الشهيد فقد أصيب بجروح خطيرة. لقد أفرغ المهاجم خزانتي المسدس بإطلاق الرصاص، وكان يملأها للمرة الثالثة حين أمسك به. على أي حال، هذا أسلوب جديد بدأه المعارضون لعداوة الأحمديين هنالك، إذ يحرضون مراهقين صغار السن على تنفيذ مثل هذه الهجمات، ليقولوا في المحاكم أنهم ليسوا مدركين لكي يتم التخفيف في عقوبتهم أو ليعفى عنهم كليا. باختصار، يقوم المعارضون بأساليب مختلفة لعداوة الجماعة، ثم يقولون بأننا لا نمارس القسوة على الأحمديين ولا نظلمهم، بينما يقتل الأحمديون بين حين وآخر. كما يرفع بعض المسؤولين في الحكومة قضايا زائفة ضد أفراد الجماعة. ندعو الله تعالى أن يعودوا إلى صوابهم، وإلا ليبطش بهم الله بنفسه. لقد دخلت الأحمدية عائلة الشهيد بواسطة جده من الأب السيد حكيم محمد إبراهيم، الذي بايع في عهد الخليفة الثاني رضي الله عنه مع بقية أفراد عائلته حين كان يبلغ من العمر 13 عاما. حاز الشهيد شهادة البكالوريا من الكلية الإسلامية بلاهور، ثم سافر إلى موسكو فحاز على شهادة الطب والجراحة في عام 2013، وكان حاليا يجهز نفسه لامتحان BMC، وقد سبق أن خدم في مستشفى فضل عمر بربوة أيضا. كان الشهيد يتحلى بصفات حميدة كثيرة، منها حب الخلافة. كان يحترم المسؤولين في الجماعة والضيوف القادمين من مركز الجماعة. كلما طلبت منه الجماعة خدمة كان يحضر فورا. وفق للخدمة بصفة قائد خدام الأحمدية. كان كثيرا ما يوصل المرضى إلى المستشفى في سياراته الخاصة، وكان سباقا في الخدمة دائما. كانت علاقته مع غير الأحمديين أيضا جيدة، فقد جاء كثير من غير الأحمديين النبلاء لتقديم العزاء على وفاته. كانت عائلته تواجه في القرية ظروفا معادية منذ فترة طويلة، وفي عام 1974 حرق معارضو الجماعة محل جده من الأب، وفي عام 2006 صب المعارضون ظلما شديدا على والد الشهيد وعذبوه تعذيبا شديدا. حدث قبل بضعة أيام أن والد الشهيد كان يمر في الشارع فبصق أحد المعارضين في وجهه. كان المعارضون يقومون بمثل هذه التصرفات المشينة بأفراد هذه العائلة في قريتهم، ولكنهم ظلوا ثابتين وصامدين. يقول داعيتنا السيد صدقة أحمد في سانت بطرسبورغ في روسيا: قضى الشهيد فترة طويلة من حياته الدراسية في كازان تتارستان في روسيا قبل أن يعود إلى باكستان كطبيب ناجح.
كان الدكتور طاهر محمود على علاقة مخلصة وحميمة مع الجماعة أثناء دراسته هنا. كان مواظبا على الصلاة وأداء التبرعات. كان يشترك في برامج الجماعة بالتزام ورغبة عارمة دائما. مع أن دار إقامته كانت بعيدة عن مركز الجماعة، كان يعد من أذكى الطلاب في زملائه الدراسيين في مجال الطب. كانت الدراسة باللغة الإنجليزية، ولكن الشهيد تعلم اللغة الروسية برغبة وجهد، وكان ينطقها بطلاقة لا بأس بها. وكان قد أخبر زملائه كلهم في دار الإقامة حيث كان يقيم أنه أحمدي، وبسبب ذلك تلقى معارضة من الطلاب الباكستانيين الذين كانوا يعارضون الجماعة بشدة. ومع ذلك كان الشهيد يبلغهم دعوة الجماعة كلما وجد فرصة لذلك. كان الشهيد ينوي الانتقال إلى ربوة بسبب المعارضة في قريته، وكان قد بنى بيتا في ربوة. يقول أخ أحمدي روسي السيد فريد أبراغيموف من كازان تاتارستان أن الشهيد تعلم اللغة الروسية بسرعة هائلة، وكان دامث الأخلاق وصالحا جدا. كانت ابتسامته تشع نورا. ترك الشهيد وراءه والده السيد طارق محمود، وأمه السيدة شميم أختر، وأخاه السيد قاسم محمود المقيم بألمانيا، وأخته السيدة فائزة محمود زوجة السيد نصير أحمد في ألمانيا. ندعو الله تعالى أن يرفع درجات الشهيد ويرزقه مكانة عالية في جنة الفردوس، ويشفي الجرحى في الحادث شفاء كاملا عاجلا لا يغادر سقما، ويجنبهم مضاعفات الجروح، ويسبغ عليهم وعلى أقارب الشهيد كلهم رحمته وأفضاله دوما. الجنازة الثانية هي للسيد جمال الدين محمود من سيراليون، الذي كان سكرتيرا عاما للجماعة هنالك، وقد توفي إثر نوبة قلبية بتاريخ 3 نوفمبر 2020. إن لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم يخدم سكرتيرا عاما للجماعة في سيراليون منذ 16 عاما الماضية، وكان مشتركا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. يقول السيد سعيد الرحمن أمير الجماعة والداعية المسؤول في سيراليون أن من أبرز صفات المرحوم الحميدة، إضافة إلى صفات حميدة أخرى، أنه كان مصداقا عمليا لجعل الأحمديين في العالم كله عائلة واحدة بعيدا عن العنصرية والفوارق القومية. كان يعمل بكل حكمة وإخلاص. اشترك في مراسم جنازته ودفنه قرابة 2000 شخص. وحضر هذه المناسبة عشرات من كبار المسؤولين الحكوميين بمن فيهم وزيران للدولة ورئيس الجيش السيراليوني وعدد من أعضاء البرلمان وأكبر رئيس قبلي. وكتب السيد مبارك طاهر سكرتير مشروع نصر جهان: كان المرحوم جد مخلص وفدائي، وكان يخدم الجماعة بمنتهى الحب والتفاني. كان يخدم الجماعة كسكرتير عام منذ فترة طويلة، كما كان نائب مدير للمطبعة الأحمدية بسيراليون أيضا. وكان المرحوم من غانا أصلا، وهو ابن السيد إبراهيم كوجو الذي أوفده حضرة مولانا نذير أحمد مبشر إلى سيراليون لخدمة في مجال التعليم. وكتب السيد مبارك طاهر أيضا: مكث السيد جمال المرحوم عندي في روكوبور 13 عاما، حيث كان والده تركه عندي من أجل التعليم. كان المرحوم متدينا منذ البداية، كان سباقا إلى الصلوات وخدمة الجماعة، كان يقوم بأعمال الدعوة ونشر الدين مع خدام الأحمدية بروكوبور. وقال السيد عثمان طالع مدير مطبعة الرقيم في سيراليون: كان المرحوم جمال الدين محمود يخدم هنالك قبلي بفترة طويلة كمدير للمطبعة. قضيت معه في العام 12 عاما مديرا للمطبعة، ولكنه لم يلمح قط أني أصغر منه سنا أو أقل خبرة، بل كان يعاملني باحترام دائما ويقول: أنت داعية ولا بد من طاعة من عينه حضرة الخليفة مسؤولا. لم يعصني في هذه الفترة قط،
كان كبير الطاعة وجم التواضع، كلما أمر بفعل شيء باشره على الفور، وكان يسعى لإنجازه بكل طريقة ممكنة. لقد تعلمت منه الكثير في هذه الفترة. كان مداوما على صلاة التهجد كل يوم بلا انقطاع، وكان يواظب على أداء الصلوات بحرص شديد. كانت صلاته تبلغ من الحسن والروعة ما يغبطه عليه الآخرون. كان يصلي دائما بمنتهى الخشوع والخضوع والهدوء. كان عاشقا للخلافة، وكان يشاهد خطبة الخليفة يوم الجمعة جالسا في غاية الأدب والاحترام. ثم كتب: بحسب عادة أهل سيراليون، كان المرحوم جمال قد ربى في بيتهم بنات كثيرة للآخرين، وقام بتعليمهن على نفقته، وتعمل العديد منهن في وظائف جيدة الآن، ويذكرنه بخير ومحبة كبيرين. وكتب الداعية نويد القمر: كان المرحوم سباقا في التبرع في شتى صناديق الجماعة. علاوة على تبرعه، كان يقدم في مشروعي التحريك الجديد والوقف الجديد تضحية مالية إضافية باسم والديه وبعض من كبار عائلته المتوفين. كلما جاء إلى روكوبور قرية والديه وصل إلى المسجد رغم مشاغله الكثيرة. كان يذكر للإخوة تعاليم الجماعة ما بين صلاتي المغرب والعشاء، وكان يشرح لهم أهمية الخلافة وبركاتها وضرورة حبها وولائها شرحا جميلا. ثم كتب هذا الداعية: كان على علاقة محبة ووداد مع الجميع. كان الجميع أحمديين وغير أحمديين يبكون عند سماع نعيه، ولذا حضر عدد كبير جنازته من الأماكن المجاورة بعد أن قطعوا مسافات طويلة. كان للمرحوم زوجتان، وكانت الأولى قد تطلقت منه، وكان أولاده منها فقط بنتين وابنين. أحد ابنيهما متزوج، وإحدى بنتيهما مقيمة في أستراليا، والأخرى تدرس في غانا، والابن الآخر يدرس في سيراليون. ليس للمرحوم أولاد من الزوجة الثانية. غفر الله للمرحوم وتغمده برحمته، ورفع درجاته، ووفق أولاده للمحافظة على حسناته. والجنازة التالية هي للسيدة أمة السلام زوجة تشودري صلاح الدين المرحوم، ناظم العقارات والمستشار القانوني للجماعة بربوة سابقا، حيث توفيت في 19 من أكتوبر المنصرم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان زوجها حفيدا لجد وجدة هما من صحابة المسيح الموعود عليه السلام، وهما حضرة تشودري عبد الله خان وحضرة حمنا رضي الله عنهما. لقد كتب ابن المرحوم السيد نعيم الدين: من ذكريات أم المرحومة المحفورة في لوح قلبي أنها كانت شديدة الحرص على صلواتنا، وكان هذا أقوى وأبرز شمائلها. كانت صارمة في أن تجعلنا نواظب على الصلوات. كان بيتنا شبيها بمدينة الطلاب، حيث كان كثير من أولاد أقاربنا يأتون من أجل الدراسة ويقيمون في بيتنا، وكانوا يمكثون عندنا سنوات. وكانت والدتنا المرحومة تهتم اهتماما خاصا بأن يكون كل واحد منهم مواظبا على الصلاة في كل حال. كانت تتولى بنفسها تعليم الأولاد كلهم القرآن الكريم، وكانت قد عينت أستاذا لتعليم الكبار منهم. والصفة الثانية لوالدتي التي تركت على قلبي نقشا لا يمحى هي أنها كانت تسعى دائما للسهر على راحة كل فرد مقيم في بيتنا قدر المستطاع. وعندما تكون خادمة البيت في إجازة، كانت أمي لا ترى بأسا في غسل ملابس أولادها وأولاد الأقارب المقيمين في بيتنا. كان أقاربنا من طرف الأم والأب يزورون ربوة كثيرا، وكان والدنا المرحوم يغيب عن ربوة بسبب أعماله في كثير من الأحيان. وكانت أمي لا تلو جهدا في خدمة هؤلاء الأقارب الضيوف. ولما كنت أكبر أبناء أمي فكانت تحرص على أن أقوم بضيافة الضيوف على ما يرام ولا أقصر فيها. ثم كتب: كانت جدة والدي وجدتي من الأم وجدتي من الأب يأتين ويمكثن في بيتنا في كثير من الأحيان، وكنا 6 إخوة وأخوات بفضل الله تعالى،
وكان أولاد أقاربنا أيضا يقيمون في بيتنا من أجل الدراسة بعدد كبير. وفي هذا الظرف أيضا ظلت أمي تخدم تلك السيدات المسنات الثلاث على أحسن وجه لسنوات عديدة. أما في أيام الجلسة السنوية فكان عدد الضيوف في بيتنا يبلغ ما بين 80 و90 بدون أدنى مبالغة. كانت الخيام تنصب في بيتنا من أجل إقامتهم وطعامهم، وكانت الفرش تجلب من قريتنا من أجل مبيتهم، وكان والدي المرحومان يدبران كل هذه الأمور معا بمنتهى المحبة والسرور والحبور والبشاشة. لقد تحدث كل واحد من الأقارب بلا استثناء عن حبها وضيافتها لهم. فقد كتب ابن الأخت لأم المرحومة: كنت أقيم في بيتها في أيام دراستي، ولم يحدث قط أن أطعمتني في العشاء خبز الصباح أو خبز الصباح عند العشاء، بل كانت تقدم لنا دائما في الفطور خبزا طازجا مصنوعا بالسمن ولبنا رائبا طازجا. لهذه الدرجة كانت تعتني بأولاد أقاربها الذين كانوا يقيمون في بيتها من أجل الدراسة، مع أن أولادها أيضا كانوا كثيرين. كانت مثالا يحتذى في حب وطاعة خلفاء الأحمدية. ثم كتب: إن هذه الشخصيات العظيمة الجليلة قد خلقت مشاعر وأحاسيس مماثلة تجاه الخلفاء في كل عرق من عروق أجسادنا. وكتبت السيدة نبيلة نعيم زوجة ابن المرحومة: كانت المرحومة تتحلى بشمائل حميدة كثيرة جدا، كانت مواظبة على الصلوات، مداومة على تلاوة القرآن الكريم، مواظبة على صلاة التهجد، صبورة وشكورة، لم تكن تشتكي عند الشدائد قط، بل كانت راضية برضا الله دائما. كانت تعتني بالفقراء ولم تكن تطيق رؤية أحد في المعاناة، وكانت مستعدة لإعانتهم على الدوام. كانت سباقة في طاعة الخلافة والولاء لها. وفق الله أولاد المرحومة ونسلها للتحلي بمحاسنها وشمائلها، وتغمدها بمغفرته ورحمته ورفع درجاتها. والجنازة التالية هي للمرحومة منصورة بشرى والدة الدكتور لطيف قريش المرحوم، وقد توفيت في 6 من نوفمبر الجاري وعمرها 97 عاما. إن لله وإنا إليه راجعون. كانت من أولاد صحابة المسيح الموعود عليه السلام، حيث كان جدها من أمها هو حضرة منشي فياض علي الكابور ثلي، وكان جدها من أبيها هو حضرة الشيخ عبد الرشيد رضي الله عنهما. كانت في صغرها تحظى بقرب كبير لدى حضرة أم المؤمنين رضي الله عنها، حرم المسيح الموعود عليه السلام. رغم ضعف ذاكرتها في أواخر أيام حياتها، لم تنسى المرحومة أداء الصلوات قط، وكانت تداوم على مشاهدة خطبة الخليفة يوم الجمعة على قناة MTA. كانت سيدة وفية صالحة، وكانت منخرطة في نظام الوصية بفضل الله تعالى. كما قلت، كانت المرحومة والدة الدكتور لطيف قريشي الذي توفي هو وزوجته السيدة شوكة جوهر قبل فترة قصيرة، وقد خدمها الدكتور قريشي وزوجته في حياتهما كثيرا، ولكنهما توفيا في حياتها. وكتبت السيدة عصمة حفيدة المرحومة: كانت جدتي مؤمنة حقا ومحبة وفدائية للأحمدية والخلافة، لم أرى أحدا مثلها في العبادة وحب القرآن وعشقه. كانت كثيرة الصمت وبسيطة الطبع. غفر الله للمرحومة ورحمها ورفع درجاتها. سوف أصلي على هؤلاء الموتى جميعا بعد صلاة الجمعة إن شاء الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.